ريمة تهوم. حمرة تهوز ظلها من سطرها، حمرة شقق منها الحوار محرومي، حمرة ولقط الحوير دغرها. مزبور تلف خذين فجة قدومي، فجة بعيد زورها عن نحرها، محاف هالدلال للي يسومي، اسفة مع اللي حافظين مهرها. اسبق من اللي بالخضيرة يحومي، لمن ركاب المطية نزرها، مع قوم تليل النفيلة يصومي، مسيت كوري واستويت بظهرها. الدرب دله والحزام مختومي، بمشوك عز الرجال وبشرها، ومسلوبة تنهض مقام السومي، طب النفوس اللي خبيث دورها. حطيت برقان الراخم يمومي، ميعادنا حد السهل من وعرها. بين النفود النايفة والحزومي، برض حصاها مختلط مع شجرها، فيها رعد ددسن يطيح ويقوم، لو يسلم الكرتين بشر كفرها. الله. وتنعم بهالوضح الشناح الردومي، وسميت مدوجة من مطرها، قامت بها بنت الهلالة تعومي، وفجر هويدج بالضبوط وشغرها، ورودم على الفطر سوات الرجومي، تحملت بالني حتى وسرها، يوم انت ابن العامة في الرخومي، ماضيتي هناك تمثل برها. نعم. يستاهل الوضحة قوية العزومي، اللي لشانت تحيزم بثرها، خلط طويفح بالصحاصح تزومي، ترجع المقهور ما حد انقهرها، مع هجنب معها عشير القرومي، ريفرتشاب اللي بعيدة هديرها، ذباخر فنن جدول نعومي، ودلال بنن للنشامة سطرها، ريف الجماعة ولهل والحومي، محاش زنده من مراجل نشرها. في طيب المدة عزوم جزومي، تجي تروح بوقتها ما ذخرها، ومعها صعوط مزعنفين الخشوم، لشام مردود الكلام ونزرها، ماضي عسى عمرك وعزك يدومي، مني وفيه طولتك معتبرها، بيك تسمع عن خطاي وتشومي، فكري عجز بالطائرة ما قدر. لا رحم ابوها برمجة برقومي، حاولت فيها وابحلتني نمرها، لهجة خواجة والفصيح معدومي، بالانجلش حط الرموز وحكرها، حولت فيها شنطي والهدومي، قلت المسافة بدلول اختصرها، لو قام يلفحني لهيب السموم ومن الجكوار ويا خطر، جيتك عليها رافع الراس مومي، يرفع علومي فوق وانت تخبرها، على هدف رايي وحسب معلومي، ناسك تدي فيها وناس نحقرها، بعض العرب لو عد نفسي فومي، ما تشتهي النفس لو نعسرها، اشفق على مثلك ولاني ظلومي، الكذب خيبه والصحيح عقرها، كلمه يزودها الزهوف الذمومي، ناس بعرض الناس تقضي سهرها، وان قلت واقع وش يقول الشتومي، يقتص مردود السوالف بثرها، الظلم ظلمه والملامه تلومي، والناس دون الظلم تاخذ حذرها، والكامل الله ماشي عبد معصومي، في محكمة تنزيل ربي ذكرها، باب الخطر العبد شبه محتومي، من تاب وارجع عن ذنوبه غفرها، ولا يستوي بالدار عنبر وثومي، ولا يختلف بذر الشجر عن ثمرها، والطيب بين الناس مثل القسومي، وهبه وهبها الله وللي عبرها، وابوي وصاني ولزم لزومي، يقول روس الطيبين استشيرها، وبستشيرك يا حصان العزومي، يا ابن الرجال اللي طويل شبرها، يا ابن الرجال اللي طويل شبرها، اسالك عن تاويل بعض الحلومي، بالحال عطني علمها مخبرها، رجال بالمعنى طويل الكموم، يا مرفع ناس ويا ما حدرها، في كل ديره محترم ومحشومي، وان شاف خله في خليله سترها، مع ناس مستخدم وناس بخدومي، وناس حلفها بالسعير باللهيب وسعرها، ورجال والاخر الثاني عميل الهمومي، يفصد حجاج العين، يكسر حجاج العين، يفصد نظرها، في كل ديره ملتهد ومهزوم، ويتلف حبال الجود ولا قصرها، عاشوا بضف اللي تحط الوشوم، اللي تقضض للهواوي شعرها، بنت الحلال اللي تفج الخرومي، غدرت الصبيان ما حد غدرها، ورجال سلمه من خيار السلومي، رايه يفل المشكله لا حضرها، ماله بكل الناس شغل ولزومي، وناس تحب تتابعه ما خسرها، حول بها غبه بحور تزومي، تتعب وراه وتقنصه ما جبرها، حيل الله اقوى سيف يلهم لهومي، وشلون ناس تلهمه ما فجرها. الله الله، صح لسانك.